شكرا. الآن أعطي المنصة للسيد رالف، لديك الكلمة. سيد الرئيس، أعضاء المحكمة الموقرين، هو شرف كبير لي لأقف أمامكم اليوم وتمثيل جامعة الدولة العربية. الشعب الفلسطيني حرم من ممارسة حقوقهم القانونية في تحقيق المصير على مر أكثر من 75 عاما في محاولة إنشاء دولتهم المستقلة. عندما بدأ هذا عقب الحرب العالمية الأولى، الشعب اليهودي لهذا الأرض كان 11%. تطبيق هذا في هذا السياق الديموغرافي تضمن التهجير القسري لبعض الشعب غير اليهودي الفلسطيني، ممارسة هذا التعريض وتعريضهم للمعاناة للفلسطينيين من غير اليهود، الهجرة لتلك البقعة من الأرض، وحرمان اللاجئين الفلسطينيين من حق العودة. كل هذا يساهم في ممارسات عنصرية ضد الشعب الفلسطيني من غير اليهود. هذا أدى إلى انتهاك كل الحقوق الأساسية للقانون الدولي، حق تقرير المصير، منع العدوان والإبادة الجماعية والجرائم ضد الإنسانية والتمييز العنصري، الفصل العنصري والتعذيب. اليوم سأخاطبكم أولا بشأن انتهاك القانون الدولي من نظام الفصل العنصري المرتكب ضد الشعب الفلسطيني، ومن ثم عدم شرعية الاحتلال الإسرائيلي لقطاع غزة والضفة الغربية بما فيها القدس الشرقية منذ عام 67. سأبدأ بالتحدث عن الشعب الفلسطيني، الحقوق الشرعية لتحقيق المصير للشعب الفلسطيني. بدأت من الالتزامات للمادة 22. فلسطين عقب الحرب العالمية الأولى كان من المفروض أن تحصل على حقوقها في دولة مستقلة وحقها في تحقيق المصير. المملكة المتحدة والأعضاء الآخرين مرروا هذا من ضمن الالتزامات لخلق مأوى لليهود. على الرغم من ذلك المجلس ليس لديه أي قوة قانونية لتمرير هذا، والأحكام ذات الصلة كانت باطلة. لم يكن هناك أي أسس لهذا. فشل المملكة المتحدة في تنفيذ الفلسطينيين في تحقيق تقرير مصيرهم. عقب ذلك أسهم هذا وتبلور في القانون الدولي للشعب الفلسطيني. هذا تكامل مع الحق الأساسي إزاء هذه البقعة. عام 47 تناقض مع هذا. في عام 48 فلسطين كانت قانونيا منطقة بشعب واحد يستمتعون بحق تقرير المصير.
على الرغم من هذا، دولة إسرائيل خاصة بالنسبة لليهود في عام 48 من خلال 78% 3/4 المنطقة مساهمين في التهجير للشعب الفلسطيني من غير اليهود. كارثة النكبة هذا كان انتهاك صارخ لحق تحقيق المصير للفلسطينيين. إسرائيل اعترف بها كعضوة في الأمم المتحدة على الرغم من هذا. إسرائيل واستمرارها غير قانوني قمع الفلسطينيين في حق تقرير المصير لا زال مستمرا. نقطتان مهمتان: أولا، الفلسطينيون هجروا في عام 48 وجبروا على العيش في دولة من جماعة عرقية أخرى تحت سيطرة تلك الجامعة، يعاملوا كدرجة ثانية بسبب نشأتهم. ثانيا، الفلسطينيون الذين هجروا من تلك المنطقة ليس بإمكانهم العودة. هذه انتهاكات واضحة لحق تقرير المصير وإسهاما في فصل العنصرية. يجب إنهاء هذا على الفور.